عليكم ورحمة الله وبركاته. شو الاخبار يا شباب؟ ان شاء الله كلكم منيح. اليوم جايب لكم ماينكرافت، خلينا نبلش. طيب يا شباب، طبعا معلومة، لعبت خلف الكواليس كتير مش شوي، لاجل عشان اشي واحد. هادي ايش بتاكل؟ What؟ من وقتش هي معي؟ Anyway، معي جوس. خليني اشوف من شجرة. طبعا الشجرة مفيد والفواكه مفيدين كتير، بيعطوا اكل والله ديم بزيادة. ايش مال السماعة؟ حجي انت المفروض من ورا تكوني مش من قدام. طيب المهم، اسف يا شباب على اللي صار. خلينا نكمل. طبعا جبت هون، عملت فحم، فحم، yep فحم، انا ليش قلتاش؟ جبت حجار كسرت. طبعا انتوا عندكم مش راح يبين، بس جبت ارقام حلوة وكبيرة في الاشياء، بس ضل عندي اني اكسر حجار. فلذلك وين الخشب؟ هوني اعطيني خشب. فلذلك راح اصنع. طبعا هادي انتوا بتشوفوا في lag، اوف هذا الصور والله حلو، شكل حلو. بتشوفوا في lag، lag مش مني، من اللعبة بس. Okay هاي والله حلوة، طلع في اشكال بزبط اعملها في البتاع. خلينا اقسم هذا. Okay، واعمل لي وين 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 ابوه؟ 1 2 3، اعمل 4 حلوات. اجالي هاي واعمل هيك. وينه؟ حط الأربعة. خلينا نروح مش كهف، أي محل تحت الأرض أكسر حجار، عشان عندي ال MI من منج منجن منجن minigun minigun مش minigun منجن هيك اشي 8. لازم اخليها 10 عشان اجيب مثل هذا، بس الحجر يعني اتطور لفئة الحجر. فاهمين علي؟ خلينا احنا او انا اعمل، خلينا نوصل اشي من نص اجيب لكم انه بكسر. والله ما انا عارف ايش بحكي، يا الله ايش بيصير معي. حلو ما لحقتش اكسر اشي. طبعا اغرب كهف راح تشوفوه حرفيا، هذا كله انا مكسره، مكسره بطريقة حلوة. اوه في هون كمان، ليش ما اكسر من قدام كمان؟ Okay هاي صعب علي، خليني اكسر من هوني. طبعا بس بقدر اقيم الحجار اسحب معي. وهلا والله بطلع طبعا اشياء كويسة مثل ما انتم شايفين الاخضر هذا بطور وبوصل له. يا حبيبي اخوي مش عارف ليش عمى امه، بس خلينا نكمل معه يعني، مشوا معه، لا خدوه على قد عقله، مسخن مسكين. المهم شايفين هو الموضوع ممل وبنفس الوقت مش ممل، هو ممل الكم انت كمشاهد انك تشوفني بكسر حجار، فانا بديش الملل يعني يكون عندك، المفروض انك تنبسط وانت بتتفرج. فراح اعمل له skip غير لاوصل للفئة اللي حجار. وصلت، ها وصلت 1000، بس ال1000 ال10 التاني ما وصلتش 10، وصلت 1000 بس بدون 10. Nice. أوف. طيب يا شباب اخيرا وصلت وبقدر هلا اعمل حجر، بس برضه بدي خليني هون اعلم اشي. ايه okay مش عارف، خليني احط علامة صغيرة اسميها إيه عربي كهف البيت، مش عارف ايش هذا بس يلا. وبرضه بدي انقل على البيت انا اصلا، وحل teleport على البيت. ايش هذا الصوت؟ حط لي كل الحجار. اوه اخذت قطع الحديد اللي بيجيبوا لي اياها من هون، من وانا بحفر باخدها، 4 قطع حديدية من التحفير. طيب وين نحط الاسلحة؟ اوه صح نسيت اقول لكم فتحت package ال zombies، نسيت اقول لكم والله. رحت على لسه السفن ما رحتش عليهم. السفينة لازم نروح على السفن احنا نعملهم زيارة، بس بالاول نطوع حالنا. البيت هذا تبع الزومبي دخلته واخدت لقيت فيه هدول اللي انتو شايفينهم، الاسلحة والاشياء الغريبة، غريبة كتير مش شوي. ف اسهم على بو غريب أدا والله هاي لسه مطولة، وهذا مطول، هذا لسه مطول. طيب اهم هدول اهم الاشياء. طيب حلو، هون في مصيبة، بقول لي كل شيء تمام الا اللي كومب هذه اشي وين كو ايش what اخر اشي 80 80. اوه اول واحدة 12، قديش بدها؟ 15. قربت عليها، بس كيف بدي اجيبها؟ كيف يعني بدي اطورها؟ طيب هذا جاهز فيش عليه كلام. حلو، بنقدر نصير نقدر نستعمله. هاي لسه مش جاهزة مش عارف ليش. طيب اعطيني هذا حاليا. والخشب لازم اكسر خشب عشان بس افحص اول كلمة اذا هي منها صح ولا لا. جيت على هاي الغابة بس منشان اعمل ال test الفحوصات. طيب اعطاني اللي هي ما زادش اللي انا بحكي عنها، بس زاد تبعت الخشب. طيب هاي كيف بدنا نزيد ابوها وامها؟ اوه اوه هاي بتزيد ال ولد. ايش هذا؟ حلو حلو. okay بتزيد هاي اللي هاي اخيرا. يعني انا كنت ماكل هم هاي، مش عارف كيف بدي ازيدها، بس خلص انزاد ابوها. طيب انا هلا المشكلة اللي عندي تاني وحدي، كيف بدي اعملها؟ من شو اصلا؟ مش عارف. هذا الاشي nice كتير. طيب يا شباب خلصت اشي وزرعت، خلصت تبعت الخضرة هاي تبعت الزراعة. طبعا تشوف الارض كلها هيك غريبة لانه انا هلا والله. وتقول لي بخترق الباب. مين الاخ؟ بزبط شطب السيف صح؟ في معي سيف خشبي. واه يا ابن ال... تبا الك ولامثالك حق. لا البيت يا ابن ال... ايش النار الزرقاء هاي؟ اوه على شكلك لمس اهلي استعملته حتى على الفاضي. انا مش عارف ايش بدي اعمل، بس جبت شمع فيش فيها غير نزول كهف. اوه والله والله سريع، خلص السمك. والله nice الفون هذا سريع، مش عارف كيف بس انه سريع يعني. كيف بعرفش وحتى مش عارف ايش بحكي. إيه معي اثنين، ايه كويسين بسلكوا. حبيبي من وين انت جيت؟ شو اللي جابك هون يا تعبان؟ حبيبي كسر السيف كابتن. شوف شوف بص، واب انه انكسر السيف. هي تشفطش طاقتي يا ابن ال... ايش مش ناوي تموت؟ خيان مات عن عرضه. شو هذا؟ حلو. بعرض امك مش وقتك، بعرض اختي. تختخ تختخ يا متخ تختخ. تخبي بين حيطان ليش؟ ليش يا متخلفي؟ ناقصني هبايل انا. طيب خليني اكسر هدول هلا، بصير اسرع الكسة واحسن وبياخد اكتر. هلا والله هدول بعرفش لانو مستوى بضع اصنعهم او البس ايش البسهم. هلا والله شوفوا انا وجهني التاجر. معيش حديد ولا معي ذهب. okay الزومبي نستفيد منه. والله يا كابتن انت جاييني بوقت غلط، معيش ولا اشي من هدول. okay anyway برجع لك، خليك هون تبعدش، خليني اكمل انا تكسير الكهف. لقيت glitch او مش شو دخل glitch، لقيت اشي سريع بزودني هاي الزرقاء اللي هو عن طريق اني اخد ال copper او النحاس على طريقتهم هم، بزود لي كتير والله. فبس بدي اعتمد النحاس في الموضوع هذا اني ازيد. زدت قديش ال اوه صار اول واحد 13، حولوه اول واحد صار اكتر واحد. لعلي تحمست شوي. كسرت حتى الموت. خليني اكل بس شوي. إيه كسرت والتهيت في الكسة ونسيت التصوير ونسيت حياتي وطلعت اشياء كتير ووصلت مراحل كتير. هلا والله بالفحم، هلا والله. إيه طبعا بيعطوني بلوكات مش عارف ايش امه، بس بتوقع انه mod قديم هذا، إيه اللي بيعطيني البلوكات الفحم بتوقع زيني دايما كل شي الا هدولي، بيعطينيش لهدولي. إيه بيعطي فحم، كتلة من فحم رقم واحد. ها okay بيعطي اشياء كتير. انا بدي اورجيكم اللي هوني الاشياء الغريبة اللي لقيتها، بس خلينا نخلص من الفحم. هذا بينكس الشت. طيب خلينا اروح استفيد منه. اوه هاد في اشي منيح، طلع مش كتير اشياء منيحة، بس الحلو انه وصلت مرحلة كبيرة انه يمكن افتح الفحم. ايه فحم، ايه يا رب الحديد. حلو كمان level، صرت level 17. حلو crowbar. 35. والله بيعطي اكتر من حديد ال copper او النحاس. وانكسر هذا، nice. فخليني ارجع على البيت اشوف. اوه هلا والله، علي. لا لا برجع له برجع له. هذا في هون كمان دخلي يا عمي. الكهف هذا لازم ارجع له. هلا والله خلص. ايش في؟ اخيرا اخيرا يا شباب حرقت هذا، واخيرا طورنا وجبنا الدرع خلاص. هي في شيء، ايش هو الغلط؟ what؟ طيب راس مش غلط. اوه البلطون هذا الغلط. طيب ال boot منيح، هذا فيه غلط، هذا تم. إيه. okay خلص مش مشكلة، درعنا حالنا اشي بسيط، اهم اشي استرنا حالنا، هذا اهم اشي طبعا. حاس عليه يعني كنت مشلح مش بسطور احا. طيب جبنا الدرع، خلينا احط هدولي. طبعا هذا شفته مفيد، فيش عليه كلام يعني، فيش عليه اشي، فاخدته. بطلع هلا بلعب ايش بلعب فيه اخوي؟ لعبة هو بتلعب فيه، بطلع بشتغل فيه يعني، بس فيش فيه محتوى اللعبة حاليا. هلا والله بالانجاز. والله يا شباب نفسي بهالسفينة، اقولكو ابو الحياة، بس كيف بدي افوت لها؟ ابو الحياة وهذا اضب اضب. هو في spawn هون وحوش، نسيت ابوه لهذا، بس دمرته يا معفنين. اثبت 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 يا كابتن، هذا بطيء. حلو ابطأ منه. اوه بلش يعطيني الازرق اخيرا. لما تكسر اشياء غريبة بعبي لك الخط اشياء كتير. ولا ده respawn عندي عبى كتير. ايه respawn تبع تبع okay طلع في dodge هون، انا الغبي. طيب ما حدش يناقش بهالموضوع، انا طلعت الغبي بعرف. اللي هو هذا طلع بيعطي كتير respawn تبع الحيوانات. ايه تبع، يا اخوي ايش بحكي انا من شان الله، تبع الوحوش في فوق respawn كتير. والله اقتحمت ابو ابوهم. يلا ولا حدا هون يا اولاد الوسخة. قاعد مبسوط. جاي مندفع مندفع ثم مندفع ويقول اين الشرف؟ هدول مسيطرين عليهم. اين الشرف؟ شايفين كيف قاعد جوا راسه مسيطر عليه؟ اين الشرف؟ اين اوه والله قديش بزيد. اوه لما اضرب بالسيف بزيد. هاي حلو حلو، خليك ما تموتش. هي كم واحد صار؟ هلا والله قديش جبت؟ والله جبت كتير. الا الشرف، لا الا الشرف، شرفي. وين الدودة بنت الوسخة؟ هايهم شايفين فرس ومدتين. الا الشرف، لا. ايش بيصير معي؟ انا صط كسر السيف بال pickaxe يا كبير. اعطيني السيف واعطيني واحد من هذا. وينك يا ابن الوسخة اللي كنت تشمط علي ال fire؟ اظهر نفسك. اذا في spawn هون يشوفوا، اذا في spawn هون اشي منيح. ليش؟ عشان اضلني اجمع زي هذا لا نهائي، اقتلهم. بنفس الوقت الاشي اللي مش منيح انه بقدرش استكشف، بس بقدر اسكر على حالي، صح؟ okay في respawn هوني. إيه بتعرفوا شغلة؟ معي الشمع، صح؟ قلت لي شمع هون عشان ما يسبنوش بس شوي، عشان وقت بدي اياهم يسبنوا يسبنوا. موت يا ابن ال خلاص عرفت انك بتطلع سلم. ياي ما اشتاك يا ابن الوسخة، ضربني. برافو عليك عمو. مش فاهم كلكم بتطلعوا هيك سلالم زي الهبايل. حلو، لقينا احد الرسبونات. في صوت المخلوقات الغريبة. لا لا ما تنزلوش، في هون respawn. ال spawn ايش هذا؟ لا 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 لا، بمزح بمزح. الاخ داخل متحمس، حميا شافي صحابي الا شوف وينه ابن الوسخة. ياب ما يجي ابو الشعف، ابو الشعف شعفي الا الشاف الا الشاف. موت يا ابو شاف. حلو حلو. إيه تحدي بيني وبينك. بدي العن اللي نفض ابوك يا ابن الوسخة. تبا الك. oh shit، اجا شاف. يا اخوي انا ملحقتش اخلص من الشاف الاول، انت جيت ليه؟ او بضع ادمر هديك وقع راسه. والله ما بعرف وين السيف اللي بعده. هدول شكلهم راح يقبلوني. طب منين spawn ايش هذا؟ كابتن خلص ارجع ارجع لمخك، انقذتك. اوه ما ماتتش هي. بقتل شرف بيجيني شرف اقوى منه. ايش في؟ حلو حلو، loot ت الصندوق والموضوع لهلا حلو. هذا spawn ايش؟ اوه spawn ال skeleton. في هون spawn صح؟ ال skeleton كان يطلع من هوني. تعالوا نشوف قبل شوي. والله شكله من هون طلعوا جايين لك زي الحمير. راكبين ايه، محتلين بعض ولا ايش الموضوع؟ انتوا يا هبال يا متخل يا ولاد الوسخة، ديدان قتلوني. اخر حياتي اموت من ديدان يا عم، اموني والله اهانة في حقي. حبيبي skeleton منور ام الدنيا. ايش في فيه؟ اح هلا والله في الشباب الحلوين والطيبين. ثواني اسكر عليكم. يا كابتن وربي ان what، وين اختفت؟ الو، حطيت بلوكات واختفوا. وقسما اني حطيت بلوكات واختفوا. ها موضوع اللعبة هاي غريب كتير. طب شباب اعطوني عين، عبيني يا مدمعني يا مسهر نار وليلي. okay الشباب، okay الشباب اصلا مش حابين انهم يضربوني ولا يطبوا فيه. هلا صحيتوا؟ nice nice يا عمي يا حبايبي قلبي. اسف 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 اسف، انا نف تم تف عليكم. هذا ابن الوسخة قوي، راح يخلص سيفي، راح يخلص كل اسلحتي مش بس سيفي. اوه حلو، فتحت ال axe تبع هلا والله فتحت ال axe الحجر. اتطورت بزيادة، بعرفش وقت ايش بس يا دودة يا متخلفة، بس يا دودة يا متخلفة. ايش صار؟ ها؟ جابولي كلمة، مش عارف ليش. يا عمي انتو اوف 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 اوف، انت ما بتستحي يا عمي. انا الداعي اللي معي لشو؟ كان في هون شمعة، وين راحت؟ ما انا نازل ضايب ضايب ضايب، اكيد بدها تهرب. اخيرا استفدت من ام ولا الدرع. اخيرا. طيب شباب بنكمل المغامرة هاي في وقت تاني، طولت كتير وسكلتنا كتير، والسفينة هاي اصعب اشي في الحياة انك تحتل ابوها. نكمل في الحلقة الجاي ان شاء الله. عجبك الفيديو؟ اذا عجبك متنساش ال like، اشتركوا، بشوفكم فيديو تاني. Peace out. ايش؟ What؟ ايش بابلك؟ Peace out. ايش الحكي؟ It's Construct Productions. Hey.